سلام البنات، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا bien، تكونوا مهنيين بصحيحتكم. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد، يلقاكم كامل بخير وبصحه وسلامه. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا ما تنسوش تصلوا على خير خلق الله محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. البنات الجديد اللي دخلوا القناة نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوا ونورتوا القناة. والبنات القدم نقول لكم الدار داركم. mais البنات راني زعفانه عليكم بالبزاف، ما راكو ديروا لي les j'aime، ما راكو تخلوا لي les commentaires، ما راكو راقدين كامل. les vidéos الاخرين اللي حطيتهم ما طلعوش كامل، يعني ما طلعوش. علاش؟ parce que ما درتوش les j'aime. لو كان درتو les j'aime وبارطاجيتو مع صحاباتكم مع حباباتكم القناة تاعي، لو كان راهم les vidéos طلعوا. mais معليش، راني زعفانه بصح دوك يروح لي زعاف. Voilà البنات، كيما شفتوا راني نقصر برك. المهم البنات ديروا les j'aime و بارطاجيو la vidéo مع العائلات تاعكم، المهم مع احبابكم وكامل هكا باش القناة تاعنا تزيد تكبر اكثر واكثر، وتزيدوا تحفزوني باش نحط لكم فيديوهات اكثر واكثر. المهم البنات كيما كنتوا تشوفوا هنايا راهي 10، ما نضتش بكري اليوم، كانت خلاص طلعت شميسه وكامل ما نضتش بكري، كنت عيانه وما رقدتش بكري parce que وليدي بات نايض هبلني. Alors ما رقدتش بكري، ما قدرتش نوض. هنا كيما كنتوا تشوفوا البنات راني نص قهوة، شربت قهوتي هكذا في غرد، كان وليدي مازال ما ناضش، alors شربتها بعقلي. هاد النواره علىكم البنات صبتها هكذا في الطبسي، خليتها كانت دارتها normalement بنت اختي هي اللي حطتها، على ما اظن هي اللي حطتها parce que هي المرة الاخرى اللي سربت لي القهوة. المهم normalement هي اللي حطتها لي في الطبسي. ومن بعد هنا كانت مرت خويا تسياق، وكانت يما تاني يخدموا، كانوا مع شغل. هنا البنات ça y est من بعد القهوة وكامل انا كنت حاكمه الكوزينة، الفريجيدار والماعن، ومرت خويا هنا كانت تسيق. شوفوا البنات راني بالطبيعة تاع الشغل. المهم حبيت نوريكم، شوفوا الحالة كيفاش راهي مسرسخه كامل. هنا البنات وجدت الفرينة وجدت الدوزان باش ندير الخفاف. هنا وجدتو هكذايا، كنت شاركت معكم خطره اللي فاتت الطريقة بزاف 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 سهلة وسريعة. شوفوا البنات الخفاف تاع 10 دقائق، يعني يخمر 10 دقائق وانتو كملتوه. المهم شوفوا البنات هنايا انا درت 4 كيلات كبار، درت في الغرفيه هاد المرة، الخطرة اللي فاتت درت في الكاس، هاد المرة درت في الغرفيه parce que رانا الله يبارك. المهم كيما شفتوا البنات درت زوج غرفيات تاع فرينه، درت زوج غرفيات تاع الماء دافي، ودرت مغرف كبيرة تاع الخميره ومغرف تاع السكر. هنا نضربهم مليح مليح بال bras. شوفوا البنات هذه طريقه هي اللي حتخلي الخفيف تاعكم يجيكم خفيف، يجيكم من الداخل مقطن، يجي خفيف بزاف من الداخل. وشوفوا البنات كي تضربوه بال bras تمتم يخمر لكم. المهم البنات ضربته وخليته ريح 10 دقائق. ومن بعد هنا جيت زدت درت زوج les bols تاع الفرينة ودرت لها مغرف تاع الملح. الملح البنات ما تكتروش بزاف، انا درت هاد المغرف. وهنا البنات كما كتشوفوا حطيته في ال pétrin تزيد يعني يتضرب تاني، تضربوا لي تعجنه لي ال pétrin. شوفوا كي ديروا في ال pétrin تم يتعجن لكم صراحة. تسلك ولا غير ال pétrin يعني مليحة، تعاون بزاف، يعني ما تبقاوش تخبطوا، ما تبقاوش تعجنوا. هو شوفوا البنات c'est vrai هاد الخفاف بزاف ساهل، يعني تقدروا تخدموا بال pétrin، تقدروا تخدموه بيديكم عادي، ما كاين حتى مشكل. mais انا سهلت على روحي parce que كنت نخدم في خدمة واحدة اخرى. درتو هنا يدور وزدت خليتو البنات خمر 10 دقائق واحدة اخرى. شوفوا الله يبارك كيفاش طلع. هنا بنات دوك نكسرلو الخمور ومن بعد نبدا نخدم فيه، نديرو دوائر ولا نديرو مسايس ولا نديرو هكا حربوش طويل. المهم كل واحد، انا درت نص مدور ودرت شوية مسايس. المهم البنات هنا كما كنتوا تشوفوا راني نقلي فيه. شوفوا البنات جاني واحد الخفاف دوك مع الاخر نوري لكم كيفاش خرج لي. خرج لي ما شاء الله، قلت لكم البنات جاني هايل، جاني مقطن من الداخل، جا بزاف بنين كامل كامل عجبهم. المهم دوك تشوفوا درتو القهوة تاع العشية البنات، وصراحة خلاص كامل حبه ما بقات، pourtant درت quantité كبيرة. مع الاول البنات خفت هكذا نبقى هكذايا parce que درت quantité كبيرة، ماشي راني ندير هكذا، mais مع الاخر البنات الله يبارك كامل كلاوه وعجبهم، جا بزاف خفيف. بزاف هايل. المهم بنات جربوا هذه الطريقة بزاف بزاف سهلة وسريعة، في وقفه ديروها، ديروها لولادكم، ديروها دوكا وجاي الصيف، تقدروا ديروه تدوها معاكم كي تروحوا تخرجوا تروحوا تحوسوا ولا هكا تدوه معاكم، بزاف مليح البنات و même temps يشبع. وهاوليك البنات هاي ليك النتيجة كيفاش جاني هايل. شوفوا الله يبارك مفخفخ. هذا هو باش تعرفوا الخفاف تاعكم باللي ناجح، يجي من الداخل هكذا يا البنات، ويجيكم طري، يجيكم بنين، ما يجيكمش يابس يتقرمش، هذاك ماشي خفاف ماشي ناجح. هنا شوفوا كيفاش يجي منفخ شباب. voilà انا حطيته للقهوة. هنا البنات كنا مع العشية وقيله جوية 3 هكا 3:30 وقت القهوة، وكانت جات عمتي ما تاني طلع عليها parce que يما راهي مريضه. المهم هنا كتب لها ربي باش تستقهوى به، تاني اعجبها بالبزاف، قالت لي جا بزاف بنين جا هايل. هنا حطينا هكا قهوة في ال chambre normal يعني تاع كل يوم، parce que عمتي ما ماشي برانيه، شحال ما خطرات تجي لينا و تجي عندنا بزاف، يعني شغل مولات الدار. المهم هنا مرت خويا كانت تسربي في القهوة، هما كامل يشربوا قهوة café noir وانايا نشرب café au lait. المهم شربنا قهوة والحمد لله بالخفاف هذاك اللي جا ما شاء الله. راني نشكر ونعاود البنات، راني نحفز فيكم باش نتو تاني تروحوا ديروه، parce que على بالي بلي راح يعجبكم وراح تعودوا دائما ديروه باذن الله. ومن بعد هنا البنات جيت باش نغسل الماعن، كانوا غير تاع القهوة هكذا البنات. حنا في دارنا دائما الماعن، دائما تاع القهوة، تاع الكازوز، تاع الفطور، تاع العشاء، الماعن كامل ما يخلصوش. من اللي نوضو حنا مع الماعن ما نغسلوش 4 خطرات ولا 3 خطرات، كل دقيقة الماعن في دارنا. مع البنات والتسياق شوفوا انا مريحين حتى تشوفوا يما جازت بال frottoir والله حتى تشوفوا يما جازت بال frottoir ولا برت خويا ولا وحده من خياتي والنشاف هكذا مشمخ وراهم يجوزوا على الدار. عبكم البنات والله بالك عبكم اكثر دار تتسيق يا دارنا، عبكم البنات النشاف وال frottoir ما يحبسوش في دارنا، كل دقيقة هذيك المسحة تجوز كل دقيقة. شوفوا نفطروا ولا ما نفطروش ولا تاع الفطور باينة لازم تاع الصباح كيف كيف التسياق هذاك العميق دايما، في الليل تاني tous les jours، ومع العشية البنات مور القهوة، كي زعما نخرجوا نعاودوا ندخلوا للدار. المهم دايما هذاك النشاف رايح جاي. اكثر حاجة ما تشدناش في الدار هي النشاف وال balai وال frottoir، هي البنات ما يشدوناش كامل. البنات شغل في دارنا ما يخلص، jamais يخلص شغل في دارنا. المهم حنا كيما راكم تشوفوا البنات غسلتهم كامل شللتهم، دوك نديرهم ينشفوا، ومن بعد ان شاء الله غدوه كي ينشفوا مليح ويقطروا نعاودو نرجعو كل حاجة لبلاصتها ولا في الليل ولا. المهم كي يقطروا مليح نعاودو نخبوهم، اللي يتخباو يتخباو، اللي نستعملوهم كل يوم نستعملوهم كيما هادو تاع القهوة البنات نستعملوهم دايما، تما نحطوهم على اليد كيما هاد السنيوه تاني، والحاجة اللي تتخبى كيما تاع ال papier وكامل نخبوها. هنا شوفوا البنات نقيت كلش، عاودت مسحت potager، مسحت الكوشة، المهم نقيت كل حاجة. ويمزين النقال وكان يبقى، ويمزين الراجل اللي يدخل بالنفقة، هذه ركزوا لي عليها البنات، الراجل اللي يدخل بالنفقة. المهم هنا البنات في العشاء كنا درنا عدس، وهذه الشليطه كانت دارتها مرت خويا بزاف بنينه يا البنات، هذه شليطه تاع القبايل بزاف بنينه. هنا كانت باردة شوية درتها تسخن وزدت لها شوية تاع زيت زيتون باش تطلع شوية هذاك الحار، جات بزاف بنينه ما شاء الله. علاش البنات؟ parce que فيها الطرشي الاحمر وفيها الخضر، كي تخلطوا الاحمر مع الخضر تجيكم واحد الشليطه يا البنات بنينه بنينه بالبزاف، هذه تاع القبايل. المهم هنا درتها تسخن تعشينا بها مع العدس تاني البنات جا بنين ما شاء الله. علاش؟ parce que درنا له زروديه، والعدس البنات يجي بزاف بنين بزروديه. المهم ان شاء الله الخطرة الجاية نشارك معكم الوصفة. ومن بعد هنا البنات خرجنا شينا pâtisserie كما كنتو تشوفوا، جبنا pâtisserie ليا البنات، كنت تشهيتها هكذايا، حبيت ناكل حاجة حلوة في السهرة. المهم جبنا هكا حبيبه تاع pâtisserie. وبالنسبة للعشاء البنات كنا شينا هذا النودلز هذايا بزاف بزاف بنين. شوفوا البنات دوكا اللي يحبوا هذا النودلز وكامل المضارب تاع l'importation، ça y est تاع l'importation دوكا حبسوهم. mais البنات هذا بزاف بنين، عباكم عنده واحد ال goût سوا سوا كيما تاع l'importation. وال prix البنات هذا هرب عليه بزاف، هذا يدير 10,000 والاخر يدير 75,000، différence كبيرة على جال برك الاخر تاع la Chine، جاي من la Chine، وهذا مخدوم هنا في بلادنا ولا غير بزاف هايل، يعني نفس المذاق. هنا البنات شريت لنا بالنسبة للعشاء كنا كلينا هذه بيتزا couvert، كانت شريتها مرت خويا جابتها لنا تعشينا بيها. المهم تعشينا كامل بيها. قبل ما نختم هاد la vidéo حبيت نقول للاخت اللي وعدتها باش ندير لها فيديو على قنوات فالوب، شوفي اختي ما نسيتكش راكي في بالي، وان شاء الله الفيديو الجاي باذن الله ندير لك فيديو مفصل وندير لك كامل الوصفات اللي ملاح واللي وعدتك بيهم ان شاء الله. ماشي وصفه درت لك شحال من وصفه ان شاء الله، وباذن الله تحملي بيهم وتفرحي وتفرحينا معاك. والبنات ادعوا لها وقولوا كامل امين، يقول لك دعوه 40 شخص مستجابة. ادعوا لها، ما تعرفوش الخير منين وشكون دعوته مستجابة عند ربي. دوك مالي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم وسلام.